موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم المقطع الثاني مع سام. المقطع الاول ما قصرتوا في الدعم، فوق 20,000 like، الله يسعدكم جميعا. فيا ليت ما تقصروا في هذا المقطع بالدعم، like، اشتراك. يعني اتوقع وقت ما ينزل مقطع اتوقع انه يا 700,000 يا قريبين من 700,000. فاشتركوا في القناة، خلونا نوصل مليون كذا باقرب وقت. الله يسعدكم جميعا على الدعم الاسطوري قاعد تسوونه. طلب بسيط جدا اللي هو كود ال item shop، الى تحطونه كلكم او اللي وده. يعني دخلت ال item shop حق Rocket League اضغط R2 حط VSL، واذا دخلت Fortnite بعد لا مانع انك تحطه. الله يسعدكم جميعا. كود ال item shop ترى جدا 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 يفيدني. انتم ما قصرتوا بالدعم وكل شيء، بس يعني هذا طلب بسيط جدا. قناتي الثانية حقت reaction تحت، ما ادري ايش اقول على دعمكم، اقسم بالله ما ادري ايش اقول. Rocket League Exchange الرابط تحت، اي احد يبغى يشتري اغراض Rocket League كود الخصم VSL، نفس كود ال item shop بعد. قناة سام في ال description، وخلونا نبدا في المقطع. okay، اهلا بك في عالم الذبان. الذبانه ثانية. اما خذ خذ هذه لك. يعني اقول لك النيسان رهيبة والله. اول مرة اجيب شيء صح من اول مرة. يعني okay عليك، امشي رجعتها. بجيبها قوم. كاني رجعتها بطيئه. yep، هي فكرة حلوة انها في الزاوية وكذا حركات، بس جات بطيئه. yep. هذا بيحفظ ال replay، اقول لك بيرفعها يوتيوب مو مصدق. اقسم بالله ينرفزون اللي ما يسوون skip كذا. يعني ايش الحركة هذه؟ يا عمري. okay جاني jump reset بس ما باص باص ما عليك. انا جربت اليد هذه حقت يسمونها ال Xbox ولا okay. خذ لك دراعات PlayStation. خذ دراعات PlayStation. عاوز keyboard عربي انجليزي. خذ keyboard عربي انجليزي. عاوز keyboard عربي انجليزي. خذ خذ. okay perfect، يلا الى ال Super Sonic. يعني مستقعد له، لا تخاف. لا في boost كل شوية boost بس. لو جاء ال jump reset. okay ايش في لاحق ذا؟ خلاص من الذين. اوه والله وصلني ال map الثاني الطيف. شوف هذه اللقطة احذفها تمام. Give me money, give me money, give me money, give me money, give me money. فضيحة فضيحة سام. ما ادري ايش اخرته معه. سوي لعيب ووجهه. لا فحطت سيارة. تقدر. اوه close. يا اخي ذي الفحطة تقهر اذا لفت لفة كذا خفيفة. يعني يا عيني ثاني. لا ما يحتاج ثاني خلاص. سجل انت. ذبانة تكفين لين نخلص تصوير بعدين ارجع. حياك الله في وقت. الله هذه الذبانة لا صيدها. هلا. السلام عليكم. هلا والله. عندي ابلع يا شيخ. الله يا لاسستي في سلوم. والله جيت season ماضي ابشر بالسوبر يا صار. يا عيني. حبيبي. Great pass. ما في اي pass الموضوع شكله حق ال game ال kick off ما عليك. يا ساتر. بس انها جاية بيجي يصدمك لك. بس والله فيكني على بالي بيجيبها. برضه انا ما معي boost. Great pass. ساتر close. المسها بعد. يعني ناشب ذا لك. روح له روح له على طول. Nice. استقعد له استقعد له حاول. يعمل لم تزبط. يا عيني الشوطه هذا لو جت والله العظيم بحس انها بتصير double جامدة، بس ما صدقت على الله اطير ومعي boost وذا فجاة خرب كل شيء. بيجي يصدمك ترى. شوف كيف تصير نذل مع سام. شوف نذالة بتكون. وهذه لعيونك بعد. السلام عليكم. لا هذه حقة هذاك الفيلم عرفته، حق صيادين الاشباح ما ادري شو اسمه، Ghostbusters. اوه. والله عنك والله تو يطلع. والله شكلها رهيبة. دقيقة. اصبر، هذه اللي في ال item shop يا شين ذا. لا والله شكلها رهيبة يا اخي. ال map ما ينشاف فيه شيء تصدق. الوانه كويسة بس مزعجة، ما ادري شلون. حلو كذا ما تخليك تركز. هذا ايش يعني مسوي سمير وذا هو وجهه؟ ابلع بس يعني لا والله ماني عارف اشوت فيها، احاول احشر لهم بس. يا مري بطيئة مرة، map سيء مرة سيء يا ابوي. لا what انا ما طق الا طقيتها والله، بس حكه ما ادري شلون خايسة. يا عمري اوه close. يا رجال يا اخي انا ماني شايف شيء من ذا الملعب والله. والله سيء مرة. اهلا يا وش. كنت فكرة انه يا عيني قلت الحين انت جايبها assist ي خايس، قاعد اتكلم لك على ال assist يعني. لا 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 انا قاعد هنا ايم عرفت. نرد له اياه بس. ديو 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 ديو. باخذها ورا نلعبها safe شوي. يعني يوه لا لا نجحفلهم. عندك؟ جحفلة. والله كفو يا ساتر، والله حاولت اوقفها. وطت يا رجال، هو هذا الباص المطلوب. الزبد السيارة تقييمي لها من 10. انصحك تجربها والله. لا. من انا ما في boost بسوي لها fake. شوتو والله قريت. okay قريت fake خيو. خلاص نجيب هدف، زودناها شوي مرة. okay جينا نجيب هدف. خلاص هدف ولا تزعل. خلاص هذا هدف ثاني هدف لي في مسيرتي مع سام. صورتي يا شيخ. جايب انا اوريك، اصبر اعطيني شوي وقت بس ابغى اخلص من ذا. يلا خذ. جاهز؟ ثانية. والله انت كيف حالك؟ كويس انت؟ والله انت بخير، انا كيفك؟ انا كيفك؟ انا اطق الكورة. تكفى لا ما معي boost. okay هذا وين رايح؟ حلو المرمى هنا صديق. okay شكله اذا ما لقى boost يقلب على الاشخاص تصدق. اذا ما قدر يشوت الكورة يشوت الاشخاص. القم بس يا عمري. rematch easy gold. ضدنا مدرب اقول لك. مدرب coach شوموكي. يلا مدرب ضد مدرب. يلا يلا الحين المفروض انا اللي اسجل اهداف. ها كاتب؟ انت تستطيع. لا لم تزبط. ما ودي اسجلها. روح هدفك. ايه يا عمري. صحيح coach سام صحيح. تعرف ال great pass؟ والله اعطاك مرة باص حلو. يلا روح. okay انا الحين هذا coach. okay مس مرة هذا. اوه حاول يفجرني الاهبل. what وش الحركة يا انا؟ يا عيني. okay صحيح يا coach صحيح. والله يا السيارة تضحك. طيب احس انك تستهبل وانت قاعد تسوي freestyle. يمين اذا تقدر. okay okay والله اعطاني ما عليك. شوف كله جزم الخط calculated. ايه انا ناولته وهو ناول. ايه calculated. هنا كانت الفكرة هذا. والله close. okay تحدي العارضة شباب. بس انا كلها اللي ابغاه في العارضة بتجي هدف. والعكس. شوف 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 والله اعطيته دراعات. هذا bench في العارضة يا اخي. جا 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 ال coach، جا البرونز. وخر يا شيخ. تحدي العارضة بسم الله. والله معك حق يا اخي اقسم بالله. والله لعبه غريبة يا رجل. والله لو تبغى بالعارضه قلت لك ما تجي لو ايش. يا عمري روح روح كملها. ما معي boost بس okay. علي. يعني يا اخي ما شاء الله عليك. ما اقدر اقول له ما شاء الله عليك يا اخي. Okay انا ليش Okay ترى ما نويت ترى، وانا نازل بالسيارة جت قدامي كورة. عادي عادي عادي. Okay انا بس boost. انا اطير؟ ما يحتاج. Okay يحتاج ولا ما يحتاج؟ والله على حظي يحتاج. انا قاعد احاول احشر لهم بدون بوستات. لا يا عمري. انا اسف جدا جدا. السلام عليكم. قاعد اطير في السيارة في الهواء. خلصت كل ال boost فجاة surprise. Okay بيشوت يا عيني. اصبر يا فرونيكا خلنا ناخذ boost. هدف لعيون المؤمنين والمؤمنات. روح روح. Ping ك 180. Okay Make sense. شكله ارتفع عجل في ال overtime. ايش فيه؟ اخ يا فرونيكا يا عمري. Okay 11 شوطه يا ساتر. روح له روح له. والله teleport 1000. ما فجرته انا. كمل. ايش؟ يا عمري يا عمري. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. انا ذا ال game يا ساتر اقسم بالله تاخير 1000 ما اقدر اسوي شيء حرفيا. يعني what حاول اصدمه. ايش فيه؟ خلاص دخلت في سيارته. خلاص يا ابوي 12 شوطه يا رجال. شوف كم شوطه. يا ساتر 12. خلاص عذبونا. الله GG. GG GG يا.